السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكل متابعي الكرام وأمهاتنا الغاليين. النهاردة إن شاء الله أول فيديو لينا في تأسيس الأطفال في القراءة، وطبعا الفيديو ده هيبقى مهم جدا للأطفال اللي لسه بادئين يقرأوا أو بادئين يعرفوا الإنجليش، وطبعا مش بس كده ولكن لأطفالنا اللي هم ضعاف القراءة. تابعوني كده في الفيديو ان شاء الله النهارده، وهنعرف كل حاجه ازاي نبتدي نعلم ولادنا ان هم يقراوا بطريقه صحيحه. طريقتنا النهارده سهله بالظبط، احنا هنعمل زي كاننا بنقرا بالعربي بالظبط. اولا هنقرا، تعالوا كده نشوف الحروف زي ما احنا شايفينها. احنا عندنا في اللغه الانجليزيه 26 حرف، 26 حرف اللي هم A A B B C C D D E E F F G G H H I I J J K K L L M M N O O P P Q Q R R S S T T U U V V W W X X Y Y Z Z. دي الحروف بتاعتنا او اسماء الحروف. خلي بالنا دلوقتي انا دلوقتي بقول اسماء الحروف، دي اسم الحرف نفسه اللي هما الاي بي سي. طيب عشان نعرف نقرا لازم نعرف ان كل حرف من دولت ليه صوت. طيب الصوت ازاي؟ اول حرف، حرف الاي ده اسمه اي ولكن صوته ا ا ا، زي كلمة apple apple. and بي بي، حرف البي ده صوته ب ب ب، زي كلمة بي نحلة بي بي. سي سي بيعمل صوت ك ك ك، زي كلمة كات كات كات. دي دي ده صوته ده، زي كلمة dog dog. اي اي بقول عليها ايه، كسرة خفيفة كده ايه ايه، زي كلمة egg egg. اف ف ف ف، like flower، زي كلمة flower flower. جي ج ج ج grapes grapes grapes. اتش ه ه ه، like horse horse horse. I نطقه اي اي اي، زي كلمة ice cream. insect. جي ج ج ج jellyfish jellyfish. jar jar. كي كي ك ك، like كي كي. ال ل ل ل lion lion. م م م monkey monkey. ن ن ن ن nest nest. او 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 هي الضمة onions. بي ب ب، like pencil pencil. كيو كيو كوي كوي كوي، like queen. ار ر ر rocket rocket. اس س س س snake snake. ت ت train ت ت
يو أه أه up up umbrella umbrella v v v v violin violin w و و و window window x x x x like x-ray x-ray y ي ي زي يويو يويو زد ز ز زبرا زبرا زو زو. بكده نكون عرفنا كل أصوات الحروف بتاعتنا. طبعا ده بيسهل علينا كتير ازاي نقرأ، وده طبعا دي أول خطوة، هي الخطوة الأساسية والمهمة في قراءة اللغة الإنجليزية. تابعونا في فيديوهات تانية لتكملة الكورس بتاعنا. ده أول فيديو، المفروض إن أطفالنا كلها تبقى عارفة كل حرف كاسم وصوت. أتمنى الفيديو يعجبكم، انتظرونا في فيديوهات تانية.